طارد هزيم الرعد هيرو التي جاءت للقاء سيموني سرا، ومن جهة أخرى كان النبيل سانجو يخطط للقضاء على دانجو وحكم المجرة من خلال سيموني. قفز الأرنب، ركض الأرنب، كنت قريبا منه. ألعب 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 لا أتعب، عصفوري يطير ولا يرحل. ألعب ألعب وألا انظر أين تقفين، فقد تجاوزت خط الحدود. أعد الكرة إلي. لا يمكن أن أعيدها بهذه السهولة، لقد دخلت أرضي وهذا يعني أنها أصبحت ملكي. ولكنها كرتي وليس من حقك أن تأخذها مني. حسنا، سأعيدها إليك إذا اعتذرت عن دخولك منطقتنا. أنت تبالغ، لن أعتذر. لان أنت وضعت الخط وطلبت احترامه، فاعتذري الآن. حسنا، أعتذر إليك. تاسكي، ماذا تنتظر؟ لما لا تعيدها إليها؟ شكرا. هيا الحق بي يا تاسكي. أكرهك أيها الولد المتعشرف، أكرهك. اصمتي! قلت لك الحق بي. لان هل تساعدينني على نشر الملابس لتجف؟ حاضر. جيمبي، ما هذه الزيارة المفاجئة يا أخي؟ كاجان، جئت لأخبرك بالتطورات وبخططي الجديدة وأطلب إليك المساعدة. أختك كاجان في خدمتك وخدمة أخيك التوأم سيمبي، اطمئن. حسنا، أريدك أن تبقي بعيدة عن الأنظار الآن وتجمعي المعلومات المفيدة لنا من الكواكب الأخرى. سيمبي يقوم بهذه المهمة، والآن قل لي، هل ستشنون حربا على النبلاء الذين يخططون لقتل دانجو؟ إذا تخلصت الآن من النبلاء والخونة فلن يبقى أمامي إلا دانجو ومسامي، وبعد ذلك تصبح حاكم المجرة، ونعيد المجد إلى كوكبنا الذي دمره جيش اتحاد الكواكب. سيأتي ذلك اليوم يا أختي، أما الآن فعلي أن أستمر في كسب ثقة دانجو وأن أضعف مجلس الأربعة الأقوياء. كن حذرا فأنت أحد الأربعة. كنا صغارا عندما دمر اتحاد كواكب المجرة كوكبنا، ومنذ ذلك اليوم أقسمنا على الانتقام، وها قد اقترب الموعد. ألم تقرر شيئا بشأن مستقبل سيموني حتى الآن يا هزيم؟ لتقرر مصيرها بنفسها. صحيح أنها أسيرتي، لكنني لن أعاملها كذلك، وسأكتفي بتوفير الحماية لها. الآنسة سيموني طيبة القلب، ولكن مرافقتها مغرورة جدا. لا يا تاسكي، لان طيبة أيضا، لكنها صغيرة وسريعة الغضب، عليك أن تتحملها قليلا. الآنسة سيموني كريمة الأصل، والدها الإمبراطور شوزين، وأمها ابنة آخر أباطرة المجرة، وهي ذكية جدا. صحيح، ولكنها الآن أسيرة، وضعها محزن. ترى ما الذي تفكر فيه؟ أحمق، إنها تفكر في الانتقام منك. هذا صحيح. إذا كان الأمر هكذا فعليك أن تبعدها عنك، فقد تستغل فرصة نومك وتقتلك. لا تكن سخيفا، فهذا الأمر لن يحدث. هناك أمر أكثر خطورة من هذا. الآنسة سيموني تستحق حكم اتحاد كواكب المجرة، وربما يستغل أحد الأعداء هذا الأمر لصالحه. ما الذي تعنيه؟ إنها معركة، كل قائد يحلم بحكم المجرة، لذلك قد يستخدمها أحدهم لإكساب استيلائه على حكم المجرة الشرعية القانونية.
من فعل هذا؟ ريلا، ما هذا؟ كيف تنتقل إلى هذا المنزل الجديد من دون أن تخبرني؟ هل نسيت أنني المسؤولة عنك؟ لا، لم أنسى، لكنه كان خطأ بسيطا. إنني مسؤولة عن كل أمورك مثل أمك. هل اتفقنا على هذا؟ لا، لست مثل أمي، فأنت ملهاء. إنها لذيذة جدا يا صاحبي. يا إلهي، سيدي القائد هزيم. هذه أول مرة أراك تبكي وتصرخ. هل عدوك مخيف إلى هذه الدرجة؟ اصمت يا رماح، ما الذي أتى بك؟ اسمعوني جيدا. سوف يتحرك فيلقنا إلى مدينة بوت عاصمة إمبراطوريتنا، ثم يعلن استيلاءه عليها. أيها القائد، هذه المعركة ليست ضد موسامي. من هو الخصم إذن؟ سوف نشكل فرقا متمردة. فرقا متمردة؟ اصمتوا. دعوني أوضح لكم الأمر. هذا لا يعني أننا سنكون إلى جانب أعدائنا ضد كوكبنا، لكننا سنشكل فرقا متمردة مزيفة لنكشف الخونة. الخونة؟ يحاول الأعداء تحريض بعض الناس على الإمبراطور دانجو باختلاق وصية مزيفة تأمر بقتله. هدف عمليتنا إيجاد أولئك الأشخاص الخونة الموالين للأعداء. إذن تمردنا سيكون فخا للإيقاع بهم. فكرة ذكية. عليكم المحافظة على سرية الخطة. استعدوا للانطلاق. وهكذا تحرك الفيلق الأول بقيادة القائد جنبي نحو مدينة بوت لتبدأ عملية صيد العقارب كما اتفقوا على تسميتها. أما هزيم الرعد فكان قلقا ولم يخبر أحدا بما يخشاه. ماذا تقول؟ الفيلق الأول يتمرد علي؟ روجينا وجنبي يفعلان هذا بي. لا، لن أسامحهما أبدا. اجمع بقية الجيش بأقصى سرعة. شكلوا سورا دفاعيا حول القصر ولا تسمحوا لأحد بالدخول إليه. هيا نفذوه. حاضر. سيدي الإمبراطور، تستحق جائزة. الخطة تسير على ما يرام. نعم يا سيدي، وليس علينا إلا الانتظار قليلا حتى يكشف الخونة أنفسهم. نعم، عندما يقعون في المصيدة لن أشفق على أي واحد منهم، سأعاقبهم جميعا. إمبراطورية كوجو كلها أصبحت تعلم بأمر تمردنا. ليس علينا إذن إلا المراقبة والانتظار. سيدتي، أنا هزيم الرعد. هزيم؟ أريد أن أتحدث إليك. أيها الأحمق، كيف تركت سفينتك في هذه اللحظات الحرجة؟ آسف جدا، سأعود حالما أسمع إجابتك. فلدي سؤال. سؤالي يتعلق بالخونة. حسنا سيدتي، أخبريني، هل الآنسة سيموني من الخونة؟ لا أدري. ليس لدينا معلومات مؤكدة حتى الآن، ولكن الآنسة سيموني حفيدة آخر أباطرة المجرة، لذا لا يمكن إبعادها من دائرة الشبهات. لكن أيها القائد، رسالة من مدينة بوت. رائع. أظهرها. مرحبا جنبي، أنا مشتاق إليك. مرحبا هوكن. شجعني تمردك أنت والقائد روجين على إعلان تمردي أيضا. لقد تحملت الكثير من ظلم دانجو، فمع كل بطولاتي في حروب المنطقة الغربية كان يعاملني بازدراء، وهذا ما أشعل الحقد في صدري وجعلني أحالف الزعيم. نريد أن نقضي على دانجو. انتظرنا، نحن قادمون إلى مدينة بوت. اسمع يا هوكن، نريد أن نسدد إلى دانجو ضربة قاضية، لذا نحتاج إلى قوة كبيرة. اجمع جنودك وانتظر وصولنا حتى نرسم الخطة. حسنا، أنا في انتظاركم. إلى اللقاء.
لم أتوقع أن يكون هوكن عدونا. ليس وحيدا، إنما خلفه زعيم يحركه. هوكن رجل شجاع، وقد كان أحد المرشحين للانضمام إلى مجلس الأقوياء. لن يكون النصر عليه سهلا يا روجينا. عفوا، إذا سمحتم أريد أن أشن هجوما مفاجئا عليه. تمرد روجينا وجيمبي جاء في الوقت المناسب. إنهما قويان، وانضمامهما مع فيلقهما إلينا سيضمن لنا النصر على دانجو. ولكن علينا ألا نرتكب أي خطأ على الإطلاق. سيد سانجو، هل أنت واثق بأن موسامي سترسل أسطولها في الوقت المحدد؟ لا تقلق يا هوكن، وعدتنا هيرو مرافقة موسامي بإرسال الأسطول. عندما أصبح إمبراطورا على المجرة سأعينك حاكما على كوكب جوجو. شكرا لك يا سيدي، أنا متحمس للبدء بالقتال والقضاء على دانجو. رائع، وأنا في انتظار سماع أخبار نصرك عليهم. لا تفرح أيها العجوز الماكر، فأحلامك الجميلة لن تتحقق أبدا. أيها الجنود، بعد القضاء على دانجو اقتلوا جيمبي وروجينا وسانجو. أنا سأصبح إمبراطور المجرة. انتقل خبر تمرد الفيلق الأول بزعامة روجينا وجيمبي بسرعة كبيرة، ووصل إلى موسامي في كوكب تاي. سيدتي، بعد تمرد جيمبي وروجينا على دانجو لابد أنه الآن في أضعف أوقاته. إنها فرصة مواتية للقضاء عليه. أنا وأنت نعلم أن دانجو سيكتشف أن الوصية التي تأمر بقتله مزيفة، أليس كذلك؟ بلى. إذن سيعلم أن هناك من يحرك المؤامرات ضده ويجمع المؤيدين ويحرضهم على قتله. هيرو. نعم. عندما زرت جوجو كيف رأيت علاقة جيمبي ودانجو؟ ممتازة، إنه قريب منه ولا يفارقه أبدا. جيمبي قريب من دانجو ويستطيع أن يقتله بسهولة، لما لم يفعل هذا إن كان يريد التمرد؟ لا أدري يا سيدتي. إذا فكري في هذا السؤال، فهو اختبار لذكائك. أمرك. ولكن أسرعي فالأمور ستنكشف بسرعة. تلك هي سفن هوكن. سيدي، إذا قتلنا هوكن ستنتهي المعركة بجولة واحدة. أعرف ذلك. أجري اتصالا بهوكن. حضر. هزيم الرعد، لا تنسى أن تستمر في خداعه. اطمئن، فأنا ماهر جدا في التمثيل. هنا هوكن قائد قاعدة سايو، من يطلبني؟ أهلا بك، أنا قائد الأسطول 4077 التابع للفيلق الأول الذي يقوده القائد جيمبي، وأدعى هزيم الرعد. إذا أنت هزيم الرعد الذي رقي من جندي عادي إلى قائد أسطول بالنظر إلى شجاعته. لقد سمعت الكثير عنك. لهذه الدرجة؟ بقي أن أستلم الأوسكار. ولكن أيها القائد، أعرف ما أفعله. أتيت مبعوثا مكلفا من القائد جيمبي لترتيب تفاصيل العملية معك أيها القائد. إننا في انتظارك، أرجو أن تأتي إلينا بسرعة. أشعر أن نجاح تمردنا أصبح مؤكدا. حسنا يا هوكن، سآتي حاملا سيفي. رائع، يعجبني اندفاعك للقتال. سنقضي معا على دانجو. نحن في انتظارك، إلى اللقاء. لقد اختبرته، ليس ذكيا. قطعت قلبي، لم يكن الوقت مناسبا لاختبار ذكائه. فرقة السيوف، استعداد. أنا هزيم الرعد، قائد الأسطول 4077. قدمت إليكم بأمر القائد جيمبي. أهلا وسهلا بك، أنا سعيد جدا برؤيتك. حدثني عن تصور جيمبي للعملية. يريد أن نخوض معركة مشتركة ضد دانجو، لكن يريد أن يرى قوتكم الحربية أولا. تصرف ذكي جدا يا هزيم، أعجبتني. أسطولي كبير وفيه الكثير من السفن. عدد الجنود والضباط يتجاوز 150,000. هناك الكثير من الخونة إذن، ولكن من الذي يحركهم؟ نحن على أهبة الاستعداد لخوض الحرب ضد دانجو والقضاء عليه، لنرفع أسلحتنا استبشارا بالنصر. ارمي سلاحك أيها الخائن، إذا استسلمت فسأحافظ على حياتك. لقد خدعتني، هل يعلم جيمبي بهذا؟ التمرد خدعة لاكتشافكم. خدعة؟
التمرد خدعة لاكتشافكم، وانتهى أمركم. استسلموا. اقتلوهم! هنا تاسكي من أسطول القائد هزيم. نحن على سفينة هوكن وقد بدأت المعركة. هيا تقدموا بأقصى سرعة. هوكن قاتلني. سأقضي عليك. والآن هيا أخبرني، من هو الزعيم الذي يحرككم يا هوكن؟ أتظن أن شابا ضعيفا مثلك سيرغمني على الاعتراف؟ لا! لا تسددوا على سفينة القيادة، دمروا سفن الحراسة. هزيم الرعد، قبل أن أقتلك سأرضي فضولك. زعيمنا هو النبيل سانجو الذي سيصبح إمبراطورا. سيضع سيموني في الواجهة ويحكم من خلفها. جيد. سيموني ليس لها علاقة بالخونة. الآن سأريك قوتي أيها الخائن. استعد. لقد استولينا على السفينة. انتصرنا على الخونة. ها؟ هزيم! لن تفلت من قبضة زعيمنا يا هزيم! هل أنت بخير؟ لقد ذهلت عندما رأيتك تسقط أرضا. تاسكي، نعم. أخبر القائد روجينا حالا أن النبيل سانجو هو زعيم المتمردين الخونة، ولا علاقة للأنسة سيموني بهم. حاضر. إيه. لقد تمكن هزيم الرعد من القضاء على هوكن الخائن، وما إن عرف أن النبيل سانجو هو زعيم الخونة حتى سار إليه جادر على رأس الفيلق الثاني وتمكن من القضاء عليه. انظري، ظهرت نجمة المساء. ما أجملها، إنها تلمع بقوة. اليوم استمتعت بالراحة والهدوء، فتاسكي ليس هنا. عزيزتي، عندما طلب إلي الإمبراطور أن أنتقل إلى هذا المنزل كنت قلقة جدا، ولكنني الآن أشعر بالأمان والراحة. لقد انتهى أمر سانجو وأتباعه الخونة، ولكن لن تكون تلك آخر حوادث العصيان، فالنار ستشتعل من جديد.